السلام عليكم احبائي اصدقائي. اكو خبر بالاونه الاخيرة انتشر على صفحات مموله وتابعات يعني القنوات الفضائيه، والمفروض يعني قبل ما ينشرون يدققون الخبر ويصححوه يلا ينشروه. زين، ذاك اليوم انشر خبر انه كرار مرشح الملك جمال العراق. لما جيت الكرار واتصلت بكرار، قلت له: يابا، انت مرشح هيك؟ قال: اني يشرفني ان اكون ملك جمال العراق. وطبعا هو من الشرف ان يكون صديقنا كرار ملك جمال العراق، ولكن كان جواب كرار: الجندي اللي واقف على الساتر هو اللي يستحق ملك جمال العراق وملك جمال العالم، اللي يرتدي الزي العسكري. زين، وهذا كرار ونحب نسأله. كروري. السلام عليكم. طبعا ارحب بكم واشكرك على هاي المبادرة الحلوه. بالمناسبه، انا ما مرشح ملك جمال ولا شنو، وكان لي الشرف انه ارشح. اذا رشحت انا بهيش موضوع انه ارفع راس العراق اكيد، واحنا يعني معروفين العراقيين بالفن مالنا والثقافة والجمال. يعني بس انا كتبت على الصفحة مالتي، قلت انا ما مشارك، واللي انا شوف اذا احصل هذا اللقب انه يستاهل هذا اللقب، انه هو اللي على الساتر، الجندي اللي يلبس هذا الزي العسكري، هذا الزي الجميل اللي دائما يدافع عن وطنه. هذا الشيء، تدري انا مرات اموت 100 موته انه اني صدق انا يعني بطل باختصاصي، بس هو كمل باختصاصه، انه اتمنى يعني وي الحشد او وي المقاتلين انه بس حتى لو بس يعني لو بس ارمي طلقه واحدة على العدو، هاي يشرفني. وحاب اقول للحشد يعني طبعا انا دائما ادعيكم واتمنى لكم النصر ان شاء الله، الحشد وجميع اصناف العراق والجيش. طبعا الصفحات اللي نشرت عني هي صفحات غير رسمية وهميه. هم شوف بالعكس، هم رادوا يسقطون. دائما شوف الفنان العراقي دائما يحاولون يسقطونه، بس انا بهاي الحالة انه ما يسقطون، بالعكس هم يزيدونا شهره، يعني يروجون بلاش وخلينا نشوف منا الباقي. الحمد لله والشكر، عندنا اعمال هي تثبت، كل انسان يثبت نفسه بشغله وبعمله وبتعامله ويا الناس. يعني تعامله ويا الناس الحمد لله والشكر تعامل انه صالح وما عنده اي شيء، واحب كل الناس. واحب انوه على شغله صارت، شكو واحد غلط علي وانا مسامحه، ليه بالكم كلكم مسامحكم، okay. وتعريفا لاختصاصك بالفن، يعني انت التعبير عن الجسد او شنو؟ انا اشتغل نوعا ما مثل باليه مثلا، المسرح التعبيري، ال drama dance، او اخرج بعض الافلام السينمائية القصيره، يعني مو بداية مخرج، خلينا نقول افلام قصيره، عندي فيلمين ان شاء الله تشوفونه. شارك بمهرجان، اعتقد اشترك احد الافلام او فيلمين بمهرجان الروح الطيبه، مو؟ اكيد، وحصل افضل ثاني سيناريو، هو الفيلم اسمه وتر الحياه، اللي ما سامع عنه يسمع عنه ان شاء الله، راح نسمع على اليوتيوب عن قريب، فيلم اسمه وتر الحياه. تحية لك. تحية. شكرا لك حبيبي، حبيبي كروري.